السلام عليكم. سمعوا معايا التقرميشه، فقاس بالزرارع والفرماج والخميره البلدية كيجي رائع. تبعوا معايا الوصفة. غنحتاجوا خميره بلديه ضروري تكون متفاعله، غنزيدوا عليها الماء ونخلطوها حتى تذوب. من بعد غنزيدوا الملحة، زيت الزيتون، الزرارع على حسب المتوفر، زدت شوية ديال التحميره حارة و paprika fumée كتعطي مذاق زوين، اعشاب المنسمه والجبن على حسب المتوفر. هنا استعملت البارميزان. غادي نخلط كلشي مزيان ومن بعد غنزيد عليه الطحين الكامل. صافي غادي نعجنها مزيان ونخليها ترتاح واحد شوية. غندهن سطح العمل بشوية ديال زيت الزيتون ونقطعها على 4 ونشكل حرابل على هذا الشكل. غادي نحطهم ونغطيهم ونخليهم يخمروا. تقريبا خداو ليا واحد 5 السوايع. من بعد غندخلهم الفران على درجه حرارة 160 درجه 20 دقيقة. غنغطيهم ونخليهم حتى يبردوا تماما. انا هنا خليتهم باتوا، وكنقطعهم بواحد السكين اللي يكون ماضي وكبير. شوفوا تبارك الله كيتقطعوا ما كيتفرتتوا ما والو. وشوفوا المنظر كيفاش كيبان، هذوك الزرارع كيعطوا واحد المنظر كيحمق. غادي نستفهم في لاطه ديال الفران وغندخلهم على درجه حرارة 160 درجه حتى يتحمروا ويتقرمشوا. عرفتي الريحة ديالهم وهما كيطيبوا في الفران كتحمق. فقاس مالح بالزرارع والفرماج والخميره البلدية ضروري تجربوه. وما تنساوش اختياراتنا اليوم هي صحتنا دغدا.